والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. كل عام وأنتم بخير. المنفرون في سبيل الله أقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. والله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا
بسم الله الرحمن يا أيها الذين أرضيتم بالحياة الدنيا فما متاع الحياة ويستبدل قوما غيركم
ولا تضروا شيئا إلا إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما إلا تنصروا فقد نصره الله فقد نصره فقد نصره الله إذ أخرجه الذين فقد نصره الله إلا فقد